السلام عليكم. إن شاء الله اليوم بدنا نحضر البانكيك المحشي بالكاستر. وصفة كتير طيبة ولذيذة، تتقدم على الفطور على العشاء. بنحضرها بالمقلاية، كتير سهلة وسريعة. هلا بنروح على طريقة التحضير. بنبلش بسم الله. أول شي بدي أحضر كريمة الكاستر مشان تصير معي باردة. أنا عندي هون بيضتين، بدي أحط عليهم ربع كوب سكر، شي 50 جرام أو شي معلقتين كبار. خلطهم مع بعضهم شوي منيح. عندي هون معلقتين كبار نشا. عندي هون 300 ملي حليب، تقريبا شي كوب ونص. بدوبن كتير مع بعضهم قبل ما احطهم على النار. انا شغلت تحتهم النار، هلا لازم اضل احرك لحتى يغلي. انا عندي هيك كريمة الكاستر غلت، صار لها شي دقيقة عم تغلي مشان نروح طعمة النشا. هلا بطفي عليه النار، بحط شوية فانيلا سائلة او بودر. هيك صار عندي جاهز. بنفضيه مباشرة بالصحن، رأسا بنغطيه بالورق النايلون مشان ما يصير له طبقة قشرة على الوجه. بحطه هيك بمكان بارد مشان يبرد. عندي انا هون كوب ونص طحين، يعني تقريبا شي 200 جرام. بدي احط عليهم معلقة كبيرة بيكنج باودر وربع معلقة صغيرة ملح. خلطهم مع بعضهم، لازم ننخلهم هيك تمام. انا عندي هون بيضتين، بدي احط عليهم ربع كوب سكر، شي 50 جرام. بدي احط عليهم شوية فانيلا سائلة او بودر كمان بيصير. طبعا هاي الوصفة ما بتحتاج لا مضرب كهرباء ولا اي شي، مضرب عادي. نخلطهم هيك شوي حتى هيك بس شوي يدوب السكر هيك تمام. طبعا بنخلطه بس هيك لمدة دقيقة، بس نحس هيك البيض اني تفكفك عن بعضه. عندي هون كوب حليب 250 ملي. طبعا لازم يكون حرارة المطبخ، ما يكون بارد من البراد. هلا بصير بنزل هذا الطحين اللي حضرناه من البداية، طبعا لازم يكون منخول. اخر شي انا عندي هون ربع كوب زيت 50 ملي. هيك صار عندي الخليط جاهز. شايفين لازم هذا القوام، ما بدنا يكون لا سائل كتير ولا يكون يعني جامد كتير، هذا القوام لازم يكون. هيك صار عندي جاهز. انا هلا بدي انزلهم هيك ببريق، افضيهم ببريق بصير اسهل عليكم بالسكب. يلا بسم الله. انا محميه هون المقلاية، طبعا هي مقلاية البيض، وطبعا ممكن كمان تستعملوا مقلاية العجة كمان بيصير. طبعا انا محميته هون على حرارة وسط. نسكب طبعا اقل من نصه. اذا عنا اي شيء هيك يكون ايده هيك تخينه شوي، او ممكن بالمعلقه، بس بنحاول هيك نرفعه على الاجناء على الطرف. طبعا انا عندي هذا الكاستر اللي حضرته، انا كنت حاطته بالبراد. بخلطه هيك شوي صغيره، بنشوفه اذا كان استوى. طبعا هي اذا بعود خشبي هيك بصير سهل. شايفين احمر. بحط له حشوه هذا من الكاستر هيك شي معلقه صغيره، بحطها فوقها. شايفين هذا اللون الحلو. هلا بطالعه. شايفين هذا اللون احلى؟ شايفين ولا اروع من هيك؟ طبعا انا بكون هون محضره صحن فيه محارم، الافضل نحطه على المحارم مشان البخار ما يرجع يطريهم. شايفين هذا اللون؟ برجع بعيد نفس الطريقه.
انا خلصت كل الكمية، وهاي الكمية طلعت عندي ما شاء الله كمية كتير حلوة. شايفين؟ يعني شفتوا من كوب ونص طحين ما شاء الله كمية كتير كبيرة. واذا بتحبوا تقسموا المقادير كمان اذا عيلتكم صغيرة كمان بصير. لازم فرجيكم اياها. شايفين؟ جد وصفة ولا اطيب من هيك، كتير طيبة وكتير سهلة. شفتوا؟ على الفطور على العشاء ولا اطيب من هيك. لازم اقسم لكم وحدة كمان افرجيكم اياها. بسم الله. شايفين؟ ما شاء الله ولا اطيب من هيك. كتير كتير طيبة، بتمنى انكم تجربوها. شايفين؟ انا حتى هي اخر وحدة ما طلع الا طرف تاني هيك قلبتها. شايفين؟ يعني كمان بصير. شوفوا قلبها. بتمنى يكون عجبكم. بتمنى طبعا اذا عجبكم ما بتنسونا تحطوا لنا لايك، اشتركوا بقناتي اذا ما انكم مشتركين، واهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم.